في حلة بيجاي الجهاز ده لقيناه في حلة كده، الزول اللي عنده خبرة في الجهاز ده يفيدنا في الأمر. كده يفيدنا في الأمر. ده الزر حقه. ما عارف الشي ده فيه شريحة وفي حجر، شايفه؟ ده الباركود حقه ألماني، جهاز ألماني. في شريحة. و ده الجهاز، وده بولع عديل ده بتاع ده. خليه يفيدونا في الأمر، في لو في زول في عنده خلفية في الموضوع يفيدنا.